سلام تو الموند. اليوم رايحين نبداو لي كور تاع شيمي جينيرال. نبداو بالدرس الاول اللي هو لي جينيراليتي. اول شيء حبيت ندير ديفينيسيون باه نبدا ندرج في الاحداث في الشرح. وشنو هي لا شيمي؟ لا شيمي هي سي لا سيونس كي ايتيدي لا كومبوزيسيون، يعني المكونات، اي لي رياكسيون دو لا ماتيير. يعني هي علم يدرس المكونات والتفاعلات بين المادة. هذه المادة وشنو هي انصامبل دي موليكيل، يعني المادة هي مجموعة من الجزيئات، وكل جزيئة تعتبر مجموعة من الذرات، يعني انصامبل دي زاتوم. والذرة في حد ذاتها تتكون من نواة ومجموعة من الإلكترونات، يعني النوايو، ويحيط به النياج إلكتريك، يعني سحابة إلكترونية. الإلكترون نومبر تاعهم هو زد، هما ولي بروتون. لي زيليكترو بيان سور نيجاتيف ولي بروتو بوزيتيف. لي نوترون نديرو ا موان زد باه نجبدوهم. هنا درت لكم لا شارج لا ماس، درت لكم هذه المعطيات. ما حبيت نطول الفيديو ونذكرهم لخاطرش يمدوهم لكم في السوجي ولا في لاسيري تاع تيدي. نروحوا للأ والزد. أ هو النومبر دو ماس، وزد هو النومبر دو شارج. وأي فرد كيميائي، يعني أي فرد كيميائي تكتبنا من هذا الشكل إكس أ زد. مثلا الهيدروجين، الأكسجين، أي فرد كيميائي نكتبوه من هذا الشكل. أ هو النومبر دو ماس، يعني العدد الكتلي. تفكروا مليح، لازم تعرفوهم. وزد هو النومبر دو شارج. النومبر دو شارج هو من بعد في التمارين يسقسوكم تجبدوا لنا عدد الالكترونات، عدد البروتونات. زد هو النومبر تاع لي زيليكترون ولي بروتون. والا هو النومبر دو ماس، قادر تحتاجوه في لي زيزوتوب باه تجبدوا لا ماس غولاتيف. دوك نشوفوا في لاسويت وشنو هي لا ماس غولاتيف. نروحوا دوكا لي تيب دو ماتيير. لي تيب دو ماتيير عندنا 4. برومييرمون عندنا كور بيور. كور بيور يعني جسم نقي، كيما مثلا الماء المقطر. ان كور سامبل يتكون لنا من جزيئات متكونه من نفس الذرات، مثلا H2 ديزولي، مثلا O2 H2 اكسيتيرا، يعني فيهم نفس الذرات. كور كومبوزي يكون الجزيئات تتكون من ذرات مختلفه، مثلا H2O HCl اكسيتيرا. لي بوليمير هما دي ماكرو موليكيل. ماكرو يعني الجزيئات ضخمة، مثلا الأديان، النشاء، هما دي ماكرو موليكيل، جزيئات ضخمة تتكون من عشرات يعني من عشرات الجزيئات ولا الذرات. ايطا دو ماتير يعني في الطبيعة كيف رايحين نلقاو لا ماتير؟ راح نلقاوها على 3 أشكال، سو 3 زيتا. Premièrement l'état solide تكون عنده une forme، يعني لا ماتيير هنا تكون عندها une forme et un volume défini. في l'état solide يكون عندها un volume propre، بصح ما يكونش عندها une forme définie. تدي la forme de récipient، يعني مثلا عندك لتر ماء، الفوليوم تاعها راه عندك 1 لتر، بصح لا فورم ما كاش. تحطها في قرعه تجي في طاسه تجي، وين تحطها تجي. ايطا غازو ني فورم ني فوليوم بروبر، يعني ما عندها حجم محدد، ما عندها فورم محدد. دوكا نروحو لي زيزوتوب، النظائر. هما دي زاتوم كي زون لو ميم نومبر دو شارج زد et leur nombre de masse A différent، يعني هما جزيئات عندهم نفس العدد الشحني زد، لكن يختلفوا في العدد الكتلي A تاعهم. هنا درت مثال. الهيدروجين عنده 2 زيزوتوب، عنده تريتيوم H3A وعنده ديتيريوم H2A. لا ماس اتوميك غولاتيف. في لي زيزوتوب عندنا 2 قوانين مهمين لازم تتفكروهم. الاول هو لا ماس غولاتيف اتوميك، يعني كيف نجبدوا لا ماس تاع الجزيئه هذه من المعطيات تاع النظائر تاعها، ولا العكس، قادر يعطي لك هذو ويقول لك جبدي لي انا معطيات تاع هذه. عندنا ام اكس تساوي لونسومبل تاع ا اي اكس اي سور 100، ولا ام
ولا تلقاوها في بعض القوانين ام اي، نفس الشيء. اني دايرتها لكم هنايا ا اي هو نفسها ام اي. هنا سموها لكم على خاطر هي نفسها العدد الكتالي. القاعدة الثانية لونسوم تاع اكس اي يساوينا 100%. اكس اي وشنو هو؟ قلنا بلي هذه قلنا بلي هذا هو العدد الكتالي. مثلا العدد الكتالي تاع هذا النظير في اكس اي النسبة تاعو، نسبة التواجد تاعو في الطبيعة، زائد العدد الكتلي تاع هذا النظير في نسبة التواجد تاعو في الطبيعة اكس اي، زائد حتى يكملوا النظائر على 100 باه تعطينا لا ماس غولاتيف اتوميك تاع هذه الجزيئة. القانون الأخير لينيرجي دو كويزيون او دو ليزون، يعني انرجي دو ليزون. وشنو هي الطاقة اللازمة لتفكيك الروابط تاع الذرة. لينيرجي دو ليزون تساوينا دلتا ان في سي او كاري. هذا القانون ديجا راكم قاريينو في الراديو اكتيفيتي في الترمينال. سي هي لا فيتيس دو لا لوميير وتساوينا 3 فوا 10 على بويسونس 8. دلتا ام هي ام اي موان ام سي. راني كتبتها لكم هنايا زد ام او، زاد يعني النومبر تاع لي زيليكترون في لاماس تاع الالكترون، زائد ا موان زاد يعني العدد تاع البروتونات في لاماس تاع البروتونات، موان لاماس تاع النوايو. كملنا الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. سلام.